ماشي ديك من الاخر من الشخص تاع لا ليست كاين دو جوار يمكن اللي كانوا جون ما كاينينش دابا شخص تاع دونك اون با رونتري دون دي كا بارتيكولي نقولوا علاش هذا ولا علاش هذا يا دي شو انا كنقول سي ان سيليكسيون وديما خصنا يعرفوا اللعابه وتانا خصني نوصلها يا با سيرتيتود في لا سيليكسيون بيان سور يا لا فورم دو مومون اللي لعب اللي ما لعبش اللي ماركا اللي ما ماركاش كاينين اللي ما لاعبينش بحال عندهم الثقه ديال المدرب هو في بلان ديالي وكان اكيد اللي رايح لي بحال باغ اكزومبل قبل مع يوسف الناسيري دونك اي فا يوار دو موفمون انتر هاد لا ليست هادي ولا كوب دافريك انا دابا شو دون ميم مود اوبيراتوار كقبل لا كوب دي موند il faut que je trouve un groupe اللي غيقدر يمشي يدير une bonne compétition donc باش ندير لو بون شوا في لو موا دو ديسمبر خصني نشوف tout le monde Donc, par exemple, le cas, il y a eu des blessés, par exemple, Boufali est blessé. Hakim, aujourd'hui, il n'est pas dans la liste, il vient de signer à Galatasaray, il m'a déjà préparation, mais elle m'a habité match amico. Donc, Hassan, il est obligé de m'alpha Kadiello, mais c'est quelqu'un sur qui je compte, on tue Rafinha, donc ce n'est pas une sanction, c'est juste de bien préparer les choses. Mais Hakim, le chef Moustawa Diallo, Inch'Allah, ou le chef Moustawa Diallo, il aime à Galatasaray Champions League, ou Charles Rachar, il est comme Et donc, c'est l'occasion. بالنسبه لي نشوف aussi d'autres joueurs نعطيو الحق شي واحدين par exemple يونس عبد الحميد اللي ما كنش كان تيق فيه في الاول علاش البروجي ديالي كان ا moyen long terme بالحق دابا مي كتشوف لي ديفونسور سنترو هو اللي كيلعب ومازال كيبقى في المستوى ديالو ça vaut le ça il mérite de par ses performances يرجع ونشوفو ça veut pas dire que غيبقى ولا ما غاديش يبقى بالحق كتعطي لي le moyen نشوفو نحكم عليه Parce que là, je suis touché, je suis touché, je suis Donc, il y a beaucoup de jeunes qui ont fait la canne U23, qui ont dit que stade U23, qui ont Arba, qui ont Ayaf, Arba ou la Kata, au mois de mars. Donc, le jeune homme de la Coupe d'Afrique, le chien de la Coupe d'Afrique, ou lui, Marco des points faire la Coupe d'Afrique, mais c'est pas lui, faire Richardson ou la Saibari, ou la Saibari. C'est pas une nouveauté pour moi parce que tel Thomas, bhal ala Lamine Yamal, bhal Hadj Bartos, Ismaïl, bhal Aftou. حنا دابا انا كنعقل العام دابا يمكن في شهر 9 قبل ما كان حسين حموده سمحت له تروح حقه كان حسين وكان عقل لو ماتش ديال مدغاسكار اسماعيل صيباري طلع معايا واحد الماتش لعاب كان اسماعيل صيباري قنوس وكان بوشواري دونك ماشي جداد لينا وصيباري باش تعرفوها كان يقدر يمشي لكوب دي موند غير كان موعد مع البي اس في كان عنده ليزيون وكان عقل كنا كنتصلوا به دونك سي با دي سوربريز كاين خدمه ني لي جون ني جايين il faut les intégrer حكى انا عرفت شي قال با دي كومبيتيسيون كو افيك دي جون نون بلو دونك اون لي انتيغ بور كو بلو تار تما كنا عندهم ليكسبيريونس يعرفوا الجروب وكاين دم جديد مي سي ان بروسيسوس كي لوجيك بالنسبه لي اون ديكوفر با لي جوار وباش نعاودها الجامعه كتخدم مزيان دونك اشاك فوا غاتجبر واحد مغربي غيماركي ولا غيخرج مشي موطا خصكم تعرفوني بلا ما تقولوا خصهم تحيدوا لا حنا عارفين شكون هو حنا عارفين التوقيت وحنا عارفين علاش ما كيجيش دابا وعلاش كيجي في التوقيت هي هادي مي سينون سور لا ليست جو بونس كو سي لا لوجيك دي مومون بور موا اي جو فو اوسي فوار دي جوار قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو وديروا جيم وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي